عسلامة ومرحبا بكم. اليوم باش نطيبوا فطورنا طبيخة عدس تاع خضرة وكعبات كروفات مشوي. نبداو بسم الله، نحطوا طرف الزيت نتاعنا، نحطوا البصل نتاعنا ونحطوا العدس، كعبات حمص، ما عنديش برشا حمص. بعد ما نقيناه وغسلناه العدس، نحطو السفنارية نتاعنا ونحطو السلق نتاعنا والمعدنوس. وباش نحطو الطماطم، ما نكثروش الطماطم برشا، ديما ما نحبش الطماطم برشا. نحطولها فلفل احمر، والملح شوية، خاطر السلق ولا الواحد كل يبقى فيه شوية من الأملاح. خليه يتبال شوية هكا السلق شوية. نقولها شوية ماء، بسم الله. خليها تغلي ونمشي نفوحو كعبات الكروفات نتاعنا. نفوحو كعبات الكروفات، شوية ملح، نخليها غادي تشرب الكمون نتاعها، بعد شوية ونرجعو شوية. وتوا باش نحطو كعبات كروفات شوية، نسميو بسم الله. خليها تشوي. وباش نفقدو طبيختنا باش نحطو فيها جرينات فلفل، اللي هنا طابت طبيختنا. باش نحطو جرينات فلفل ونحطو رشة الفلفل الاكحل في الاخر. خليوها تغلي شوية هكا الجرينات فلفل شوية. والكروفات نتاعنا قاعدة تشوي. وهكا كمل حضر فطورنا، طبيخة العدس والكعبات الكروفات المشوين. وان شاء الله ينال اعجابكم، وما تنساوش تتبعوني فضلا وليس امرا على قنوات اليوتيوب والانستغرام والتيك توك. وان شاء الله نتقابلوا في فيديو اخر. بسلامه.